السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هاد la vidéo يلقاكم في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوه. كيف ما شفتوا في العنوان، هذه عناية شاملة من راسك حتى لرجليك اختي في هاد الصيف مع اواخر هاد الشهر هذا. البنات كنبغيو نتهلاو في راسنا، ما نكذبش عليكم، الحروق ديال الشمس والاثار ديال ال piscine والبحر البنات كيبقاو لينا في الذات ديالنا. فاول حاجة غادي نستعملو هي غادي ناخذ واحد البانيو، غادي نديرو فيه مية دافيه، طريفات ديال الحامض، شوية ديال الملحة، شوية ديال gel douche والخزامه، كنرقدوا فيه رجيلاتنا البنات، ومن بعد كندوزو كنحكوهم بالحكاكه اللي كنديوها معنا للحمام. صافي هنا البنات من بعد درت واحد الماسك ديال الرجلين، درت فيه معلقه ديال الصابون البلدي، معلقه ديال التحميره، وعصيرات ديال الحامض، كن appliquer وها البنات على الرجلين ديالنا. انا ما قدرتش نوريكم البنات صراحة الرجلين ديالي حيت ما كيخلينيش الزوج ديالي، داكشي علاش. المهم appliquer تو على رجلي، من بعد دزت غسلته بميه دافيه ودرت ليه الترطيب. صافي البنات هنا غادي ندوزو للشعر. راكم عارفين الفوائد البنات ديال زريعه الكتان. كناخذوا كاس ديال زريعه الكتان مع جوج كيسان ديال الماء، كنخليهم حتى كيتبخوا مزيان مزيان فوق البوطه كيف ما شفتوا معايا في la vidéo. صافي من بعد كندوزو كنحيدو الكاسرونه ديالنا، كنخليوها حتى كتدفى وكندوزو كنصفيوها بهذا الشكل هذا. نتوما عارفين الفوائد ديال زريعه الكتان، لا بالنسبة للجسم ديالنا، لا للوجه، لا للشعر، يعني كيخلي واحد الرطوبة على الجسم ديالنا، وحتى بالنسبة للشعر البنات راه كيخليه مسبسب هكا حرير. كيف ما شفتوا معايا انا خديت غير خصلة من شعري وريتها لكم، من بعد appliquer تو على شعري وخليت حتى ندخل la douche عاد نغسلو. صافي البنات كت appliquer و على الشعر ديالكم كامل وما كديروا ليه لا سلوفه لا زيف لا حتى شي حاجة، كتخليوه هكاك مهوي باش دوك البصيلات ديال الشعر ديالكم حتى هما كيشدوا فيهم هذاك الماء ديال زريعه الكتان ديالنا. صافي ومن بعد كنخليوه كينشف على خاطرو عاد ندخلو la douche. صافي هنا دزت بغيت نصيب معكم واحد المقشر. هذا المقشر صالح لليدين والرجيلات، الجسم ديال كامل البنات، الفخيضات، الرجيلات، الكلشي. كناخذوا سنيده، كناخذ واحد جوج معالق ونص ديال السنيده، كنديروا معاهم واحد شوية ديال النيله. نتوما عارفين الفوائد ديال النيله للجسم البنات، راها كتبيض، كتوحد اللون، كتحيد التصبغات من الجسم، الحروق الشمس، الكحوليه، كلشي البنات. كناخذوا، انا راه déjà شاركت معكم في هذا الفيديو اخر هاد المقشر هذا راه زوين ما كيخطانيش البنات من الدار. صافي من بعد كندوزو كنديروا واحد شوية gel douche وكنخلطوهم مزيان ومعلقة ديال النشا، النشا حتى هي راها زوينة البنات. صافي كندوزو كنقشروا به ايدياتنا. المهم انا هادشي غادي نصايبو معاكم عاد غادي ن appliquer ه على الجسم ديالي. هنا غادي ناخذو غنديروا واحد التبريمه البنات، واحد التبريمه خطيرة فعلا للجسم. انا هاد التبريمه راها ما كتخطانيش فيما كل سيمانه كنمشي للحمام، ضروري انا كل سيمانه خصني نمشي للحمام نحك، نحيد عليا اختي داك الاوساخ وداك الجلد الميت اللي كيكون في الجسم ديالي. كناخذوا جوج معالق ديال الحنة كبار مع شوية ديال النيله. النيله البنات بالخصوص البنات اللي كيكونوا والدين ولا هذا كيبقى واحد الاثار على الكريشه ديالنا في الجنيبات، هذاك الاثار البنات النيله راه كتحيدو ما كتخليهش البنات كاع في الجسم. غادي ناخذ واحد شوية ديال التحميره، انا كانت هنا سالات ليا التحميره ما بقاتش عندي البنات، خديت واحد شوية صافي وزدت عليهم معلقه ديال الصابون البلدي والما يكون طايب. والمكون الرئيسي اختي هو الدواء الاحمر. الدواء الاحمر يعني راه معروف حتى هو المنافع ديالو، كيبيض اختي. زيدوا ليا واحد الرشيشه ديال الدواء الاحمر وخلطوا ليا بميها تكون دافيه باش ملي ت appliquer و الحنة على الذات ديالكم ما تكونش البنات باردة، راكم عارفين دابا الصيف يعني غادي تبقى شاده في هذيك السخونيه. صافي هذه هي التبريمه الحقيقية البنات. الا بغيتو تزيدوا عصيرات ديال الحامض زيدوه، انا كنخلي العصيرات ديال الحامض حتى كنبغي ندخل la douche ن appliquer هم عاد كنعصر فيهم عصيرات ديال الحامض. صافي هنا غادي ندوزو غادي ناخذوا غنوجد معكم واحد الماسك اللي غني عن التعريف، الماسك ديال اتاي البنات. الوجه راه واعر واعر، عرفتي كيخلي واحد النضارة واحد البشرة رطيبه من بعد ما كديريها البنات، يعني خصوصا راه اتاي البنات غني عن التعريف، كيحيد لينا التسبغات، الاثار ديال الحبوب، كيخلي البشرة رطيبه ونظيفه البنات، كيحيد لينا الحروق ديال الشمس، بزاف ديال الحوايج. غادي ناخذ واحد المعلقة كبيرة ديال اتاي ومعلقة كبيرة ديال زريعه الكتان. البنات انا طحنتهم في هذه الصراحة البنات طحنتهم فيها، ملي جيت نغسلها وهي طيحت هرست ليا، كانت نافعاني بزاف بزاف، عرفتي بكيت مني تهرست ليا. ايوا صافي هنايا طحنتهم البنات. هاد الكمية اللي عطيتكم انا معلقه كبيرة، معلقه كبيرة راه كتخرج بزاف، غادي تاخدي منها غير شوية غادي ديريه الماسك لوجهك. انا هنا البنات خديت غير معلقه وخليت شي الاخر احتفظت به في شي بلاستيكه اولا شي قريعه، يبقى عندكم ديما فيما تبغيو ديروا هاد الماسك البنات. حاولوا ديروه جوج المرات حتى 3 في السيمانة. راكم عارفين البنات دابا مع الشمس وهذا كيبقى الوجه ديالك ديما ميدم وحرش بزاف د الحوايج. ديريه جوج المرات حتى 3 في السيمانة وردي عليا الخبر، راه واعر واعر واعر. الا بغيتي ديريه مع دانون مسوس ديريه، انا درتو مع الحليب والحليب كان في الثلاجة بارد، يعني ما تخافوا من حتى شي حاجة، بالعكس خاصو يكون اما دانون بارد ولا الحليب بارد. صافي البنات. من بعد دزت هنا درت واحد الماسك ليدياتي. هاد الماسك البنات حتى هو ساهل، فيه معلقه ديال النشا وفيه الخل وفيه البنات بيكربونات الصوديوم. الا كانت عندكم خمارة ديال الحلوى ديروها، انا درت هنا بيكربونات ديال الصوديوم حتى هما غنيين عن التعريف، بحالهم بحال الخماره البنات، راهم زوينين، خليتهم حتى تفاعلوا من بعد دزت appliquيتهم. صافي هنا المقشر ديالي البنات دزت كنوريكم كيفاش غادي نستعملو. انا ما بغيتش ندخل معايا هادشي la douche حيت كندخل معايا بنتي صغيرة ما كتخلينيش نصور معكم البنات، صورت لكم غير في الكوزينة. صافي هنا دزت كنقشر ايدياتي. من بعد هذا غادي نديرو الرجيلاتي وكلشي في الدوش، غير التليفون ما نقدرش ندخلو للدوش. صافي غسلت ايدي وريتكم هنايا البنات، عرفتي كيخلي la peau رطيبه وغزاله فنه البنات صراحة. هنا دزت درت هاد الماسك ديال اليدين، صراحة حتى هو غزال البنات، كيخلي واحد الرطوبة وواحد البيوضه من اول استعمال، لا هو لا المقشر البنات. نتوما عارفين باللي النيله الصحراوية راها كتبيض وكتخلي واحد النضارة على الجسم ديالنا. صافي هنا درت داك الماسك appliquيتو، خليته واحد 10 ديال الدقائق ومن بعد دزت غسلته البنات. صافي شوفوا ليا البنات كيفاش عرفتي النضارة كتبان ديك الساعة البنات. صافي شوفوا ليا هنا كنوريكم ايدياتي بجوج، صراحة زوين هذا الماسك، كنتمنى تجربوه. هنا البنات بالنسبة لهذا الماسك ديال الوجه راني درتو على وجهي وبديت كنحكو كنحيدو. صافي من الاحسن تدخلي la douche وحيديها اختي. صافي هنا بالنسبة للحنه البنات، هاد التبريمه هادي راني درتها حتى هي على ايديا، بغيت نوريكم كلشي البنات، واخا غير في الكوزينة ما نقدرش ندخل معايا التليفون. المهم وريتكم كلشي. هاد التبريمه البنات راه كتخرج واحد الاوساخ، اش غادي نقول لكم البنات، راه ما تقطعش لكم دوك الاوساخ وداك الجلد الميت، كلشي كيحيد كلشي. الا وصلتي لهنا اختي ما تنسينيش من واحد like وقليبات ودعميني في القناة ديالي فضلا وليس امرا. صافي اختي، كنتمنى هاد la vidéo ينال الاستحسان ديالكم ويعجبكم وتبارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء ديالكم. صافي هنا من بعد دزت كنت حطيت حويجاتي قبل ما ندخل la douche. صافي هنا وريتكم دابا مع الصيف البنات صراحة كنلبس غير هكا بحال هكا، فهمتي، شي حاجة خفيفة اللي ما تصهدنيش، بخصوص انا عندي الدار سخونة البنات. صافي هنا حطيت ال produit ديالي، هذا مسك الطهارة قصة البنات، كنت خديته من عند اشفاق، صراحة صدق واعر زوين ورخيص، الثمن ديالو كان داير غير 23 درهم يمكن، ولكن واعر. ايوا هنا كيسالي la vidéo ديالي، بالصحة والراحة.